مرحبا guys، كيفكم؟ اليوم رح اعملكم جولة في التحديث. okay هون كويس. okay انتوا رح تلاحظوا انه انا يعني تقريبا ما بطلع على الكاميرا لانه الكاميرا هون، وانا رح اطلع على التليفون. تمام؟ الو. طلعوا في اماكن كثيرة. لحظة guys. تمام، بدي ادخل من وين؟ رح ادخل على المحكمة. المحكمة. يلا ما ضربت كل هالشي. oh my God ما احلاه من البداية، من البداية. سيبي ذنبي. لحظة رح احاول اصغر لكم تبعيتي قدر الامكان. هي يعني هون. okay اول شي بندخل من هون. wow، بدي احاول اعمل لكم جولة كتير سريعة. wow شو هي بتعمل هون؟ oh my God طلع. wow لهالدرجة اللعبة صايرة واقع. oh my God طلعوا عليه. wow التمثال هذا كتير كتير حلو. اللي هون طلع كيف مبين من هون؟ كيف كيف؟ هون في باب مفتاح. wow اللعبة صايرة بتجنن. اسمها يعني وهي محامية. wow guys. okay بدي احاول يعني اعمل جولة كتير سريعة. ما كيف راحوا لهونيك هدوليك؟ كيف يا guys كيف؟ كيف يا جماعة دخلوا هدولي؟ هي دخلوني معكم. طب يلا تعالوا نروح نكمل الاستكشاف. بس ايدي كمان عم تجي على الكاميرا. okay wow ال penguin طلعوا شكله ما احلى. wow okay guys انا عم بحاول اوطي صوتي، ما بدي اعلي. اشارة. wow طلعوا guys له سلة guys. okay oh my God طلع الحركات كتير cute. okay تعالوا نكمل جولتنا فيها. oh my God كتير حلو. wow wow guys بيجنن. طيب تعالوا نكمل جولتنا فيه. guys كتير واقعي. طيب لو هاي الكافيه. wow هاي المحكمة. بس أنا بدي أفهم كيف هدوليك راحوا هونيك. وإن شاء الله إن شاء الله رح أعملكم أسرار. دايما بقولكم رح أعملكم أسرار وما بعملكم. آسفة كتير آسفة، لأنه أغلبية الأسرار بتكون يعني كتار. بس بدي أعرف guys كيف بدخل لهون. okay guys رح أحاول. ممنوع التليفونات مثل ما انتم شايفين هاي، ممنوع التليفونات. okay ايدي عم تجي على الكاميرا هيك يعني. يا ربي كيف بدي ادخل؟ okay اذا اكتشفت كيف رح ادخل لهونيك رح اقولكم. انا متأكدة انه بقدر ادخل، واللي بيعرف خليه يقول لي بالتعليقات يعني اذا ما عرفت. و بس على ما اظن هيك كل التحديث. بس ما لحظة لحظة خلينا نشوف مع بعضنا ايش كان اسمه الهدايا الجديدة. متحمسة ألف الحماس. يلا في شاشة بتجنن. okay خلينا ناخذ اللي عليها. wow لبس الكليب ولا قطط؟ ما شفت على سوا guys. حتى القطط او الكليب، إيه حتى القطط لهم هدايا او اللبس للمحكمة. حتى القطط. يلا حماس حماس حماس، بدي أشوف. يلا يلا حماس. في أنا بيت بدي أحطه والله ما بعرف. يلا أي بيت؟ هون على الفيلا، بيت الإلي، بيت عائلتي. إنه أنا مليانة. هي العائلة، هي العائلة المفضلة عندي تقريبا، وهي المفضلة عندي. جايز هي شاشة. Oh my god. جايز هي أنا وين بحطها جايز؟ جايز هي وين بدي أحطها هي؟ حتى الطقس. ايمت بسكر تمي أنا؟ جايز هي شاشة كتير كبيرة. okay بس هيك كان فيديو، يا رب يكون عجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك، و bye.